मुसाहिम नंबर 106 106 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض دوبارہ پڑھیے گا وَإِن تَكْفُرُوا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله عزيزا حكيما وكان الله غنيا حميدا وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم